السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نشوفوا كيفاش الطريقة اللي كيفاش غادي نصنعوا بها المينيتري. مشيت في هاد اليومين باش نشري 3 ديال المينيتري باش نشغل بهم مصابيح ديال الدروج عندي في السكنة ديالي. 3 المصابيح طلبوا لي فيهم 540 درهم، يعني 180 درهم طومبوريزاتور، واحد طومبوريزاتور. كان سبق لي تكلمت على هاد لي طومبوريزاتور واحد الفيديو مع لا سونطرال ديال بورت اوتوماتيك، كيفاش نشغلوا واحد المصباح طومبوريرمون، يعني ملي تحل الباب الكراج واحد ليكلاراج اوتوماتيك ويطفى بوحديتو. ملي غيدوز واحد الوقت، ديك الوقت كنبروغراميوه بطومبوريزاتور. 540 درهم 3 ديال طومبوريزاتور جاتني بصراحه، جاتني بزاف. انا ماشي تريسيل، ما عرفتش الثمن زاد الشيء هذا، ما عرفتش واش زاد عليا ولا هذا. قلت غادي نصنعهم بيدي، انا غادي نركبهم من راسي، غنركبهم من راسي، نصنعهم بيدي، ما نخسرش فيهم حتى درهم، حيت عندي لي بيس كلشي غادي نحتاجهم. لي كارت اللي عندي في الخرده، لي كارت دائما كناخذ منهم لي كومبوزونت الكترونيك اللي غنحتاجهم. طريقه سهله ولي كومبوزونت غتقدر تلقاهم عندي. الا كنتي في الدومين، يعني عندك هاد لي كارت اللي في الخرده، تقدر تحيد منهم لي بيس لي كومبوزونت الكترونيك اللي غتحتاج. غنحتاج واحد الرولي، راه كاين بالعديد ديال لي كارت الرولي، وغنحتاج واحد ترونسفو ديال 12 فولت اللي كنستعملوه في الكاميرات. عندهم يكون عندك شي واحد بحال هيدا، وغنستخدمو بعض القطع الالكترونيه بحال لي كوندونساتور، بحال لي ريزيستونس، بحال الترانزستور. طريقه سهله بزاف. انا الشيما الكتريك هي هادي. غناخذ الرولي اللي قلعت من لاكارت، الرولي هذا ولا هذا. الرولي هو هذا. الرولي عنده بوبين اللي كتخدم ب 12 فولت، وعنده كونتاكت. هذه غتمشي للبلوس ديريكتومون، نعملوها بالحمر حسن، وغتمشي 12 فولت ترونسفو ديال 12 فولت. تمشي للبلوس، والموا هو هذا، نعملوه بالاسود. غنحتاجو ترانزستور بي سي 547. هذا ترانزستور ان بي ال. سبق لي تكلمت على الترانزستور هو عباره عن ساروس، عباره عن انتيريبتور، مفتاح الكترونيك. كنعطيوه واحد الشحنه صغيره في لاباز باش كيشركنا الكوليكتور مع ليميتور. عنده لاباز وليميتور وكوليكتور. السامبل الالكترونيك ديالو هو هذا. هذه لاباز، وهذا الكوليكتور، وهذا الايميتور. هذا تيب ان بي ان. دائما كنشوفوا اللي في الوسط بي، يعني كيتكستا بالبوزيتيف، يعني البوزيتيف خصو هنا بوزيتيف. الا كان ان بي ان، الا كان بي ان بي كيكون بالعكس. الا شفنا الترانزستور هيدا، انا ما غاديش نعمل هاد السامبل هذا، لان الاغلبيه ديال الدراري ما كيعرفوش هذا السامبل هذا. الا شفنا الداتا شيت ديال الترانزستور، الا خدينا مثلا هيدا اون فاس، الا شفنا الداتا شيت ديالو كنلقاو لاباط الاولانيه هادي هو الكوليكتور، والوسطانيه هي لاباز، والاخرانيه هو ليميتور. انا ما غنستخدمش هذا السامبل هذا، غنستخدم الصوره ديالو هيدا باش يكون واضح اللي ما كيعرفش الترانزستور. الا خدينا الترانزستور كما هو، كما كنشوفوه هيدا، كنشوفوه تقريبا بس هيدا. اذا قلنا هذا هو كوليكتور، وهذه لاباز، وهذه ليميتور. الكوليكتور كنعطيوه هذا
الكوليكتور كندخلو فيه الكورون اللي غادي يدخل من هاد لابوبين وغيدخل الكوليكتور باش يخرج لنا بليميتور، باش غيخرج لنا. هذا هو الطراج اللي غادي يعمل الكورون. غادي يجي هيدا الكورون، غيجي هيدا، هادي اي غتدخل هيدا، غتدخل على لا باز على الكوليكتور وغتجي هيدا. هذا هو لوسونس اللي غادي يعمل الكورون، غادي يعمل هاد لوسونس هذا. طبعا خصنا نعطي واحد الشحنه كهربائيه هنايا من ابارتيغ ابتداء من 0.7 من 0.7 فولت. هنا الترانزستور هذا كيشرك لنا الكوليكتور مع الليميتور. هذا بي سي 547 بي سي 547 والايميتور كنشركوه مع الايميتور كنشركوه مع الناقص. دابا قلنا هيدا هنايا غادي ندخلو الفاز. هنايا فاز 220 فولت، غادي يخرج لنا هنايا، غيمشي لا لومب ديال 220 فولت، وغتخرج والخرجه ديالها غتمشي للنوتر. التيرناتيف بقاتنا دابا خصنا نكومونديو لا باز، باش يشرك لنا هذا مع هذا. باش نكومونديو لا باز قلنا خصنا نعطيوه 0.7 فولت. لا باز ديال الترانزستور الي فراجيل، يعني خصنا نبروتيجيوها بواحد ريزيستونس. غنجيو هنايا وغادي نزيدو واحد ريزيستونس ديال 1 كيلو. نجيو هنايا نعملو واحد ريزيستونس ديال 1 كيلو. المهم الترانزستور هو هذا باش ما يعلقش علينا شي واحد. باز كوليكتور ايميتور، هذا بي سي 547. هنايا غنكسيتيوها. باش غنكسيتيوها بالبوطون بوسوار هذا اللي غيكون حدا الدرج. انا في البروتوتيب ديالي غنستعمل هاد البوطون بوسوار هذا، لا ميم شوز. هنايا غنعملو بوطون بوسوار وغادي نجيبو 12 فولت. غنجيبو 12 فولت بوطون بوسوار. هنا الا بركنا على البوطون بوسوار غادي اكسيتا هذا، غادي يشعل لنا الضوله، غنزولو يدنا غادي يطفى. باش نعملو ديك لا طومبوريزاسيون، لا في هاد النقطه هادي خصنا في هاد النقطه هادي نزيدو واحد الكوندونساتور. هاد الكوندونساتور هو اللي غيعطي لنا ديك التوقيت، ديك لا طومبوريزاسيون. غنزيدو واحد الكوندونساتور هو هذا. الكوندونساتور كيجي بهذا الشكل هيدا. انا خديت هنايا بزاف ديال لي فالور. الكوندونساتور كيتعبر بالكاباسيتي، كل واحد الكاباسيتي ديالو، والوقت اللي غنتحكمو في ليكليراج سا ديبون ديال الكاباسيتي ديال الكوندونساتور. اذا غنجيو هنايا وغادي نعملو واحد الكوندونساتور. هنايا بلوس وهنايا موان، وهذا غنعطيوه نموان. شي جات شويه مخربقه بالحق، غادي تبان في الكوندونساتور عنده البلوس والموان. الا لاحظتوا دائما عنده هاد الشرطه هادي، هو اللي ناقص، هذا هو الناقص، والزائد غادي نشركوه هنا باش اون فوا نبريك على بوطون بوسوار غيتشارجا لي هذا، غيتشارجا الكوندونساتور. الدور دو الكوندونساتور هو الشارج والديشارج، الشارج اي ديشارج.
اون فوا غادي نبرك هنايا غادي اكسيتا هذا غيشعل هذا غيتشارجا لي هذا. اون فوا غادي نبرك هنايا غيتشارجا، يعني غادي يكون عندي هنايا بزاف لي شارج، لي شارج بوزيتيف شارج نيجاتيف. كنزول يدي كنحيد يدي على البوطون بوسوار، الكوندونساتور كيبقى مشارجي، هو اللي كيكسيتي الترانزستور، كيبقى اكسيتي وكيبقى ديشارجا. الكوندونساتور كيفاش كيتشارجا؟ الكوندونساتور كيتشارجا بهاد على حساب هاد الدياغرام اللي غادي نعمل هنايا فولت، وهنايا الوقت لو طون الوقت. اون فوا هنايا 12 فولت، هنايا 0.7 فولت، هنايا 12 فولت. الكوندونساتور كيكون فيه 0 فولت، الا بركت هنايا بوطون بوسوار الكوندونساتور كيتشارجا 12 فولت. ملي كنزول يدي الكوندونساتور كيبدا يديشارجا حتى كيوصل قل من 0.7 فولت، كيبقى تما كيديشارجا. اون فوا كيهول على 0.7 فولت هذا كيديزيكسيتا، كتطفى البوله كيبقى فيه ديك 0.5 0.4 فولت حتى لامبيسيون الثانيه عاود كيتشارجا الكوندونساتور وكيديشارجا. هاد لابونط اللي كيديشارجا بها سا ديبون ديال القيمه ديال لا ريزيستونس هادي وديال الكاباسيتي. لا ريزيستونس عندنا فيكس، كتبقى لنا لا كاباسيتي. هنا غادي نلعبوا على الفالور ديال الكوندونساتور. اذا البرانسيب معروف، الكوندونساتور هو اللي غيعمل لنا التومبوريزاسيون. ندوزو البروتوتيب نشوف. اذا البروتوتيب ديالي هو هذا، بولا ها هي مركبه بكونتاكت دو رولي، البدا بوبين دو رولي 12 فولت هي هذه، 12 فولت ها هي مبرونشي عندي هنا في هاد لا بلاك دي سي. ترانزستور ها هو، نكبر شويه. اذا قلنا لا بوبين ديال الرولي كنعطيوها البلوس، هو هذا البلوس. الخارجه ديالو غنعطيوه الكوليكتور. الكوليكتور قلنا هو هذا اللي هي لاباط الاولانيه، ها هو الكوليكتور في لاباط الاولانيه. انا غادي نبعدو شويه نعملو هيدا كوليكتور. لا باز هي هادي، لا نساليو بعدا مع الليميتور. الليميتور هو هذا، نعطيوه الموان ناقص، ها هو في الناقص. بقاتنا لا باز هي هذه الوسطانيه، غنعطيوها بوطون بوسوار. بوطون بوسوار هو هذا، ها هو. والبوطون بوسوار غنعطيوه البلوس. بوطون بوسوار غنعطيوه بلوس. اذا ليكسيتاسيون ديال لا باز ديال الترانزستور كتجي من البلوس بوطون بوسوار الريزيستونس لا باز. كيتاكسيتنا الرولي، كيأكسيتينا لا بوبين ديال هذا. بقانا الكوندونساتور غادي نجربوه هو الاخراني، غنجربوه في الاول بلا طومبوريزاسيون. غادي نبلونطيوه وصافي، بلونطيوه نجربو نعطيو السيكتور، نعطيو 220 فولت لا لومب، نعطيو لاليمونطاسيون 12 فولت. كما كتلاحظوا البوله هي شعلت ولكن الطومبوريزاسيون ما كايناش. دابا غادي ندير هاد الكوندونساتور، هنا راه كاينه 220 فولت خصنا نردو بالنا معاها. دابا غادي نعطيو الطومبوريزاسيون، نشارجيو الكوندونساتور باش نعطيوها لا طومبوريزاسيون. انا عندي هنا ديفيرونس تيب ديال لي كوندونساتور باش نشوفو لو طون ديال الطومبوريزاسيون كيفاش كيتغير اون فونكسيون دو لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور. اذا قلنا الكوندونساتور غنعطيوه الموان، وباش يتشارج لنا غيتشارج لنا ملي غنكسيتيو البوطون بوسوار. اذا البوطون بوسوار ما غناخدوش من الداخله، غناخدو من الخارجه من السورتي هيدا.
دابا الا لاحظتوا كاينه لا طومبوريزاسيون. نعبروا هاد لا طومبوريزاسيون شحال فيها، شحال عطاتنا. نعملوا واحد كرونومتر. غادي نبداو. داتنا تقريبا 5 سكوند. دابا غادي نغير الكاباسيتي. غادي نعمل الكوندونساتور كبير كاباسيتي. هذا عملتلو ديال 470 ميكرو فاراد 16 فولت. انا عندي 12 فولت يكفيني 16 فولت بركه. دابا غادي نجرب الكاباسيتي كبيره. قلنا لو طون ديال الطومبوريزاسيون سا ديبون ديال لا فالور ديال لا ريزيستونس و ديال الكاباسيتي. لا ريزيستونس عندنا بيكس ديال 1 كيلو، بقاتنا الكاباسيتي اللي غنعملو 2200 اذا غنعطيوها باراليل مع هادو. هنايا البلوس وهنايا الموان. نجربو دابا. تقريبا 20 سكوند. كيف ما شفتوا طريقه سهله ما فيها حتى شي حاجه. الترونسفور يقدر يخدم اكثر من 3 ديال الروليات. بالنسبه لا طومبوريزاسيون الوقت اللي بغيتي كوندونساتور تغير لا فالور ديال الكاباسيتي ديال الكوندونساتور وتختار التوقيت اللي بغيتي. طريقه سهله. هادشي اللي كاين. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا لنا شي لايك وشي كومونتير تحفيزي. والسلام عليكم ورحمه الله.